زميلنا الكرام، بما انه الشتاء هلا صار بلش ونزلات البرد كثرت عند الناس والسعلة والامور الرشح بالقريب، في هذا اسمه ورق الجوافة. شايفينه؟ ورق الجوافة جدا جدا رائع، وعليه يعني نتائجه سريعة. خلال من الكاسة الاولى بتشربوها بتلاقوا فرق. طبعا بتعملوا خلطة انتم، اذا بدكم فايد رح نحكي لكم عليها. ورق جوافة تحطوا شوي، تحطوا هذا من الورد الجوري كمان معه، وفي هذا النعناع البردي عملته مثل هيك الشكل العلكة الشكل عملته عليه. وفي عندك هذا الريحان او الحبق بسموه، هذا مع بعضه. وبنحط معه كمان قرنفل وزنجبيل، تمام مع بعضه. تعال عندي هون كمان، والشمرة واليانسون والحلبة. احفظوهم هدول مع بعضهم، خلطة مع بعضهم تغلوا تشربوها بإذن الله. أي مشكلة عندكم بالرشح أو بالسعال أو بضيقة الصدر تنفس، إن شاء الله نتائجها رائعة جدا. تخلطوها طبعا مع بعضها تقدروا تشربوها مثل الشاي.